كنقول يا خويا هاد الحيوان ناض كيضرب فيا، ناض كيدير ليا. كنقول يا اختي سيري البوليس. كتقول يا خويا ما نقدرش نمشي للبوليس، حاجة الناس هادو كيعطيو الحق لولاد بلادهم، يعني غنمشي للبوليس غيحيدوا ليا بناتي وغيردوني للبلاد، غنخرج طويل من البلاد هادي. كتقول يا كنصبر وكنردها في قلبي. وكتخاف من بواك؟ عندنا الوالد شوية قاصح الحمد لله، يعني عاديين. يعني كيقول لك انا مثلا انا غنجيب بلادي ونجي للمغرب، يعني صعيب عليا باش نجلس في المغرب، يعني كتفكر مسكينه بزاف ديال الحوايج. حتى هي كتقول انا عندي بنات صغار، يعني خاصهم اللي يقراو، خاصهم بزاف ديال الحوايج، خاص هادي خاص هادي، ماشي في الاستطاعة ديالنا حنا الحمد لله. قدر ما شاء فعل. حاجة واحدة دابا بغيت نطلب من الناس كاملين اللي كيشوفوا هذا الفيديو هذا، من الاخوان والاخوات اللي متتبعين ديالها والناس اللي كاينين تما، انا ما بغيتش اختي يعني تموت وتمشي هكا كيشدوها يدفنوها ما عارفين عليها والو. حيت وصلت واحد الخبر غير الصباح، المهم في الاول قالوا لنا حقا راه سكته قلبية. واحد الخبر الصباح، واحد الصديقة ديالها يعني هي اللي صورت معها الفيديوهات الاخرين، هضرت معها هذه قلت لها الصديقة السورية، الصديقة السورية ديالها، هضرت معها قلت لها اختي ام يارا، قلت لها اختي راه يعني تقولي لي الصراحة شنو كاين. قالت لي ما نقدر نقول لك والو، انا ما بعرف. قلت لها فهميني، قولي لي ما تخافي من شي حاجة. قالت لي انا ما نقدرش نقول لك شنو كاين حيت انا خايفة، فهمتي. هاد السيدة مسكينه بحال باغا تقول شي حاجة وخايفة على راسها، حيت ديك البلاد يعني قلت انا كنت تما عند اختي ديك البلاد لا اله الا الله. قالت لي يا خويا راه اختك دابا راه في الفريكو حاطين اليوم باقا في التشريح. قلت لها علاش في التشريح؟ قالت لي حيت الموت ديالها بانت، البوليس شافوا الموت ديالها ماشي طبيعية، يعني خارج لها واحد شوية ديال الدم هنا. الناس اللي يشوفوا الفيديو راه عندها واحد شوية ديال الدم هنايا. بنادم كيقول لي، الناس كيقولوا لي لا حقا راه الصهد راه هادي، لا يعني الصهد كيكون هنا ما كيكونش هنا. لا شتي الفيديو انت وشتي الصورة ديالها. انا اختي هضرت معها مع 3 ديال الصباح، هضرت معها عادي، قالت لي خويا خليني نعس غدا الصباح ونهضروا ان شاء الله. كنت فاتئ مع 8 ديال الصباح كيعيط لي خويا الكبير كيقول لي خويا عبد الغني راه اختك ماتت. قلت لي كيفاش كتفلى؟ قال لي عيط لها انت. كنصحابنا كضحك في الاول، كنعيطوا ليها كيجاوبني الزوج ديالها ب appel vidéo، كنقول ليه مديحه فين، وين مديحه فين، يعني كنقول فين، ويدور لي appel vidéo كنشوف البوليس في الدار، هو مخلوع. كنقول ليه مديحه، كيقول لي مديحه الله يرحمه. من تما يعني من 9 ديال الصباح ديال نهار الحد السيد طلع لنا التليفون، بقى سمعنا حتى اخبار، بغينا نشوفوا الدريات ما سمعنا لهم حتى شي اخبار. حتى اليوم في الصباح هضرت مع ديك السيدة السورية ام يارا، قالت لي يا ولدي ما زلت نقول لك اللي كاين. قالت لي هو راه شادين البوليس، يعني لحد الان يمكن باقي عند البوليس كيحققوا معاه، ما عارفين شنو كاين. قالت لي شي كيقول لنا راه هربان، يعني هز الدريات وهرب، يعني الموشه هذه كانت كاينه حاجة اخرى تبعتها معاك، انه الوقيته اللي خداو البوليس طلقوهم، من بعد تاكدوا من امور اخرى مشاو للدار عاود هزوه ثاني ردوه. الان باقي عندهم دابا، عندهم حد الان، قالوا لك باقي عندهم حد الان، كيتسناو في التشريح الطبي غيخرج اليوم مع 5:30 ديال العشية. ديك الساعة غيشوفوه، يعني ما كانش هو يعني السبب يقدروا يطلقوه. قال لك هو يشوفوا يكلف.